قومي يا معفنه، قومي. ريحتك زباله وبصل وطوم وقرف يا شيخ، خنقتيني. ما بتروقيش والمواعين ريحتها تقرف. هو انت في ايه مالك على الصبح؟ مالك كده داخل بزعجبك؟ عايز ايه يعني؟ مش فاهم. انا كلامي مش معاك، انا كلامي مع اخوكي. بلا قرف. ماله ده على الصبح؟ بص يا عم عماد، انا جايبك النهارده عشان انا جبت اخر اصلا في العيشه في البيت ده. لازم تشوف لي حل. اختك مقصره في حق البيت وفي حقوقها، حتى في نظافتها الشخصيه. خش عقلها وشوف لي حل، يا اما هضطر اطلقها. طلاق ايه؟ طلاق يا عم كسبر. يا عم ربنا ما يجيب طلاق يا عم. والنظافه الشخصيه اللي انت بتقول عليها دي، اختي نضيفه جدا. وغير كده كمان انتوا من زمان وانتوا بتحبوا بعض واتجوزتم اهو يا عم. والنظافه الشخصيه دي على فكره نضيفه جدا، وانا اخش اتكلم معاها. يا هديه ايه يا بنتي، في ايه؟ مالك بتعيطي ليه؟ محمد بقيت لك على كل حاجة، بيقول لي انت مش مهتمية بنفسك ولا بالبيت، وانا بعمل له كل اللي هو عايزه، مهتمية بنفسي، بس هو بقيت لي على كل حاجة. انا اصلا سمعته من فترة كده بيكلم واحدة بيقول لها انا هطلقها وهتجوزك انتي، وانا اصلا مش عارفة هو ازاي كده. ده انا كان في الاول يقعد يقول لي ده انا بحبك وعمري ما احب غيرك وافضل معاكي على طول. مش عارفة اعمل ايه. مش هو ده اللي انت كنت بتحبيه وعايزه تعيشي معاه؟ اهو. اقول لك حاجه، مش عارفة ان هو كده. انا حاسس ان هو كان بيحب واحده تانية. بصي انا معاكي، هتلمي هدومك وهتمشي معايا. يلا. يلا يا بنتي. ايه ده وانتوا رايحين فين؟ استنى يا عماد، على فكرة انا كنت بعمل لك كل حاجة انت عايزها، كنت مهتمية بيك وبنفسي وبالشقة وكل حاجة، بس انت طلعت ما تستاهلش. انا كنت بسمع خيانتك ليا بوداني، وكنت بعديها واقول عادي يا بنت عشان البيت يمشي مش مشكلة، بس انت طلعت ما تستاهلش بأي حاجة بعملها عشانك. يلا يا عماد. استنى، بقول لك اختي في بيت ابوها، ورقتها توصل لحد عندها، بدل ما نخش في محاكم والشغل ده. ايوه بقى يا معلم، طلقتها وخلصت والجو خلالنا. يا ساتر، ده كانت كاتمه على نفسك يا اخي. والله اقسم بالله انت كنت وحشاني قوي على فكره. انت هتعمل ايه دلوقتي؟ هنخرب الدنيا طبعا. محمد محمد محمد، يا نهار اسود. محمد محمد، الو، انت مراته؟ طب محمد مات. محمد محمد، شفت مهما عملت فيا ما لقيتش حد غيري برضه هو اللي يقف جنبك ويشوفك مالك. عملت فيا كل حاجة وحشة، في الآخر أنا برضه اللي جيتلك. الله يرحمك.